خاصكم تبقاو تنظفوا هذا المكتب على الاقل 5 د المرات في النهار. قلتها ولا ما قلتهاش؟ ممكن نعرف شنو هذا الشيء؟ ها؟ دابا غدا نصيفط البنات يعاودوا ينظفوها مدام شيرين. مزيان، برافو عليك لاله. الا كلشي مفهوم سيري جيبي ليا شي قهوه. هي الاولى. بلاتي بلاتي، تسني، فين غادا بحال هكا؟ سولتيني بعدا مدام شيرين كيفاش بغيتي تشربي القهوة ديالك على الصباح؟ ما سولتيش. ممكن نكون باغية قهوة تركيه ولا قهوة مصفيه مثلا، ولا غناخذها مع الحليب. باش عرفتيني انا شنو بغيت؟ كيفاش بغيتي القهوة مدام شيرين؟ ممكن تسمحي لينا واحد الدقيقة عافاك؟ معلوم.